بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد، ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. هذه مجموعة من الآيات يبين الله تبارك وتعالى فيها عظمته وكبرياءه وصفاته الحسنى سبحانه وتعالى ومعاني أسمائه. فيقول لهؤلاء المشركين: لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. لله لا لغيره سبحانه وتعالى. ما في السماوات، كل ما في السماوات من عوالم ومن خلق كلها لله تبارك وتعالى. والأرض، ما في الأرض من بشر، من يابسة، من ماء، من مخلوقات، كلها لله تبارك وتعالى. إن الله هو الغني الحميد، الغني عن كل ما سواه. خلق هذا الخلق وهو مستغن عنه، هو يقيمه، وهو الذي يدبر شأنه سبحانه وتعالى، وليس من خلقه معين له ومشارك له سبحانه وتعالى. فهو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وهو الحي القيوم سبحانه وتعالى، المقيم لغيره، الغني بنفسه سبحانه وتعالى عما سواه. فكل خلقه سبحانه وتعالى محتاج إليه، وهو لا يحتاج إلى شيء من خلقه سبحانه وتعالى. وهو الغني الحميد المحمود. المحمود تحمده كل مخلوقاته سبحانه وتعالى قالا وحالا، وهو الذي حمد نفسه سبحانه وتعالى بمحامد لا يبلغ أحد من خلقه أن يحمد الله تبارك وتعالى كما حمد الله تبارك وتعالى نفسه، وكما أثنى على نفسه، إذ لا يعلم الله على الحقيقة إلا الله سبحانه وتعالى، ولا يحيط أحد علما بالله تبارك وتعالى. ثم بين الله تبارك وتعالى مثل لتقريب معاني علمه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام. لو تحولت أشجار الأرض كلها إلى أقلام، بريت هذه الأشجار وصنع منها أقلام. والبحر يمده من بعده 7 أبحر ليكون مدادا لتكتب بها، فتكتب بكل هذه الأقلام، ويكون المداد كل هذه البحار. بحر إذا نفذ يمده بحر فبحر إلى 7 أبحر. قال جل وعلا: ما نفدت كلمات الله. تنفد هذه البحار، تنتهي هذه الأقلام، لا تنفد كلمات الله تبارك وتعالى. فإن الله تبارك وتعالى قد أحاط علمه بكل شيء سبحانه وتعالى، قد أحاط بكل شيء علما. ولا شك أن كل شيء من مخلوقات الله تبارك وتعالى ولو كان صغيرا فإن تحته من العلوم والأسرار شيء كبير جدا. ولذلك نجد مثلا أن البشر قد يتخصص أحدهم في جزئية واحدة من جزئيات الخلق. فهذا الكيان الإنساني البشري، جسم الإنسان شيء واحد، ولكن فيه من الأجهزة المتعددة، وكل جهاز من هذه الأجهزة تحته من العلوم ما لو أفنى الواحد من البشر أو أكثر، مجموعة من البشر، أعمارهم كلها
ليعرفوا كل ما حول يعني هذا العضو، فإنهم لا يستطيعون. فإنه قد يتخصص إنسان في العين ولكنه يفني عمره ولا يصل إلى كل ما أودعه الله تبارك وتعالى من علوم وأسرار في هذا الخلق. إنسان يتخصص في سن واحدة، في الشعر، في الجلد، في البشرة، في القلب، في البنكرياس، في عضو من هذه الأعضاء ويفني عمره، فكيف بسائر المخلوقات؟ كيف بما في السماوات وما في الأرض؟ فهذه كلها قد بناها الله تبارك وتعالى وصنعها بعلمه سبحانه وتعالى، وأحاط علما بها، وذكر كل جزئية من هذه الجزئيات بأسرار تحتها من الأسرار ومن العلوم ومن تصنيف الخلق ما يعلمه إلا خالقه سبحانه وتعالى. فالخلية الواحدة، خلية الإنسان، والإنسان فيه أكثر من 60 مليار خلية، في كل خلية من هذه الخلايا عالم كامل من العجائب ومن الأسرار ومن يعني عظيم صنع الله تبارك وتعالى وخلقه. فكيف يمكن أن تحيط البحار لو كتبت علم الله تبارك وتعالى أن تكتب هذا العلم؟ ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز غالب لا يغلبه شيء سبحانه وتعالى، حكيم يضع كل أمر في نصابه. ثم قال جل وعلا في سهولة الأمر عليه، سهولة الخلق عليه وإعادته، قال ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. انظر إلى كل هذا الخلق الذي خلقه الله تبارك وتعالى، منذ أن خلق أبا البشرية آدم عليه السلام وإلى آخر أحد. كم من هذه الأجيال وكم من هذه الأعداد التي لا يحصي عدها إلا الله سبحانه وتعالى، كم منها، كم هذه خلقها كلها وبعثها كذلك عندما يريد الله تبارك وتعالى بعثها كنفس واحدة، كما يخلق نفسا واحدة وكما يبعث نفسا واحدة، فهي ليست بمستصعبة على الله تبارك وتعالى. وذلك أن يعني أمر الله تبارك وتعالى للشيء إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فأمره ليس مستصعب. فما في أمر مستصعب على الله تبارك وتعالى أن يكون هذا العدد الكبير من الناس يثقل الله تبارك وتعالى خلقه أو يتعبه ويكرثه، تعالى الله عن ذلك. وكذلك إذا أراد الله تبارك وتعالى أن يبعثه بعثه كما قال الله في البعث فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة، زجرة واحدة، نفخة واحدة من الصور فإذا كل هذا الخلق بالساهرة. انظر كل هذه الملايين الأعداد التي لا يحصيها إلا الله تبارك وتعالى، اختلط بالأرض، منهم من احترق ومنهم من أكلته الأسماك ومنهم من نهشته الطير ومنهم من توزعت يعني ذراتهم ولحومهم في أماكن شتى من الأرض ثم اختلطت بعضها ببعض وزلزلت الأرض زلزالها، وكل هذا اختلط. ولكن في لمح البصر عندما يريد الله تبارك وتعالى أن يبعث هذا الخلق تلتئم كل ذرات مخلوق إلى بعضها البعض وينبت الناس كأنهم ينبتون نباتا واحدا في وقت واحد. هذا أمر يعني يخبر الله تبارك وتعالى بأنه ليس بمستصعب عليه، وأنه سبحانه وتعالى في مقدوره، وأنه ميسر له سبحانه وتعالى. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بكل خلقه سبحانه وتعالى، بصير بكل خلقه سبحانه وتعالى، ليس في وقت من أوقاتهم وإنما في كل الأوقات وكل الأزمان. فلا يغيب شيء عن سمع الله، عن بصر الله تبارك وتعالى، ولا يغيب صوت عن سمع الله تبارك وتعالى في كل الأوقات وفي الأزمان. أحصى الله تبارك وتعالى أعمال خلقه وأحصاهم عدا سبحانه وتعالى، ولا يغيب عنه ذرة من هذا الخلق. وقد مضى في هذه السورة يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير، في كل الأوقات. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فسبحان من أحصى خلقه سبحانه وتعالى عددا، ولم يغب عن سمعه ولا عن بصره شيء من أعمال خلقه سبحانه وتعالى مهما كانت. هذه أعمال إرادية لعقلاء أو أعمال لا إرادية لجمادات وغيرها، فكل هذه الأعمال، كل هذه الحركة، كل تحريكة وكل تسكينة في هذا الوجود
إنما هي بسمع الله وبصره سبحانه وتعالى. إن الله سميع بصير. ثم قال جل وعلا: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. هنا يرشد الله تبارك وتعالى إلى آية من آياته تبارك وتعالى نراها في كل يوم، في كل 24 ساعة نراها مرتين. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار. الإيلاج الإدخال. يولج الليل في النهار نوعين من الإيلاج. إيلاج هذا في زمن هذا، الليل يدخل في زمن النهار، فإن كل منهم يأكل من الآخر صيفا وشتاء حسب الفصول. يمتد الليل فيأخذ وقت من النهار، وهذا في الشتاء، ويمتد النهار في الصيف فيأكل من وقت الليل، فيولج الليل في النهار، يولج هذا في وقت هذا. النوع الثاني من الإيلاج في المكان، هذا يدخل في مكانها، يكون الآن هذا مكان النهار ثم إذا به الليل يأتي ويحتل مكانه، فهم في تعاقب على هذه الأرض، يعني على مدى يعني اليوم والليلة كل يركض حول يعني الآخر، فيولج الليل في النهار، يعني يولج الليل في مكان النهار والنهار في مكان الليل. وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى. تسخير التذليل، هذه الشمس العظيمة بحجمها الهائل، بنيرانها المتقدة، بانفجاراتها الدائمة، بضوئها اللامع، بأسرارها التي لا يحيط بها إلا الله تبارك وتعالى، هي كذلك مسخرة مذللة، يعني أنها تسير بحسبان في نظام بديع أحكمه الله تبارك وتعالى وضبطها على هذا النحو. وسخر الشمس والقمر كذلك، هذا كوكبنا الذي يتبع هذه الأرض ويدور حولها مرة كل شهر عربي، هذا القمر كذلك سخره الله تبارك وتعالى. وقد علمنا من آثار تسخيره حولنا آثار عظيمة، فهو أهلة يعرف الناس مواقيتهم ويعرفوا أوقات عباداتهم، كما قال جل وعلا: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، يعني أن الله تبارك وتعالى جعلها مواقيت للناس وجعلها مواقيت للحج الذي هو هذه العبادة العظيمة التي شرعها الله تبارك وتعالى لعباده. وقد علمنا منه من هذا كذلك أنه له حركة عظيمة في الأرض في تحريك الماء على يعني في هذه اليابسة مدا يمده في جذب هذا الماء ناحية أن يكون القمر، وجزرا، وهذا المد والجزر يعمل عمل هائل جدا في يعني بحار هذه الأرض ومحيطاتها من هذا التنظيف ومن هذه الحركة، أمور عظيمة جدا من هذا الخلق. تسخير، وهذا تسخير وتذليل. أين لنا كنا لنحرك يعني مياه البحر مدا وجزرا حتى يتم هذه بحر مغسلة هذه الأرض وتتم هذه الحركة يعني في هذه المياه، ويتم ما يتم بالجزر والمد من المنافع العظيمة؟ لا، هذا أمر لا يمكن، لا أحد من البشر له طوق أن يصنع شيئا من هذا. الله تبارك وتعالى سخره لعباده في هذه الأرض. وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى. كل أي من الشمس والقمر يجري إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى ينتهي عنده هذا الجريان وهو يوم القيامة، إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت. هذا الوقت الذي يعني قد أذن الله تبارك وتعالى بأن ينتهي هذا، يعني فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكا واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. وقال فالوقت الذي يجتمع فيه الشمس والقمر وينفرط عقد هذا النظام، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. كل يجري إلى أجل، وقت محدد مسمى معلوم، سماه الله تبارك وتعالى، يعني حدده، وهذا تحديده عند الله تبارك وتعالى. لم يطلع الله جل وعلا أحدا من خلقه على هذا الميعاد. وأن الله بما تعملون خبير.
وأن الله، هذا خطاب لهؤلاء للبشر كلهم والمكذبين، أن الله بما تعملون خبير، يعني بكل ما تعملونه سبحانه وتعالى خبير. الخبرة هي أدق العلم، يعني أن علمكم الذي يظن أنه يخفى وأنه تصنعونه في الخفاء فالله خبير به، يعني عليم به، عليم بأسراركم سبحانه وتعالى. ذلك بيان هذه الآيات من صفات الله تبارك وتعالى بأن الله هو الحق. الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته وأفعاله هو الحق ثابت الذي لا يمكن أن يتغير ولا يتبدل، فهذا حق ثابت، فالحق هو الثابت والباطل هو الزائل. ذلك بأن الله هو الحق، هو الحق، وأنه إله العالمين ورب العالمين سبحانه وتعالى، هو العليم بخلقه، هو الذي خلق هذا الخلق، فكل ما قاله الله تبارك وتعالى وبينه من صفاته هو الحق. وأن ما يدعون من دونه وأن ما يدعون من دونه الباطل، وأن الذي يدعونه من دونه من آلهة باطل كذب. فكل ما يقال فيه بأن لهم شركة مع الله تبارك وتعالى وأنهم آلهة مع الله عز وجل باطل، هذا كله كذب. فادعاء الألوهية والربوبية للملائكة أو لبعض البشر كعيسى عليه السلام أو الأنبياء أو المرسلين أو الصالحين أو لبعض المخلوقات الدنيا أو العليا كالشمس والقمر والنجوم وقد عبدت من دون الله، أو الدنيا كبعض الحيوانات من الأبقار والقرود وغيرها مما عبده من يعبده من الناس، كل هذا باطل، كل هذا كذب وزور وباطل. ادعاء الربوبية، من ادعيت له الربوبية كفرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى، أو الألوهية الذين في الآلهة التي قال فيها المشركون ما نعبدهم إلا ليقربون إلى الله زلفى، أو أن هناك من شارك الله تبارك وتعالى في خلق شيء من هذه المخلوقات أو إيجاد شيء أو في تصريف في شيء، كل هذا باطل. وأن ما يدعون من دونه الباطل بالألف واللام، الباطل الحق، كذب وزور وبهتان وإفك وقول بالظنون، وكل هذا من الباطل. وأن الله هو العلي الكبير، وأن الله هو العلي على كل مخلوقاته سبحانه وتعالى، فهو المستوي فوق عرشه، وعرشه هو سقف مخلوقاته. هذه أرض وسماوات طباق وعرش، كرسي وعرش، والله تبارك وتعالى مستو على عرشه، فهو العلي عن كل مخلوقاته سبحانه وتعالى، العلي مكانا ومكانة. فمكانة الله تبارك وتعالى فوق كل مخلوقاته سبحانه وتعالى، الله لا يدانيه أحد ولا يساويه أحد ولا يشابهه أحد، تعالى الله عن ذلك، بل كل خلقه تحت قهره وتحت أمره، بأمره خلقوا وبأمره الكون القدري يسيرون فيما يعني أقامهم الله تبارك وتعالى فيه. ولا أحد من خلق الله تبارك وتعالى له أمر مع الله ولا يعني فعل مع الله تبارك وتعالى من أفعال الله من الخلق أو التدبير، بل كل تحت قهره وتحت أمره سبحانه وتعالى. فالله هو العلي على كل مخلوقاته سبحانه وتعالى، الكبير الذي هو أكبر من كل مخلوقاته، كل مخلوقات الله تبارك وتعالى أصغر منه، والله هو الكبير سبحانه وتعالى. فهذه السماوات كلها والأرض كلها في كف الرحمن كخردلة في يد أحدكم، كما قال ابن عباس ما السماوات السبع والأراضين إلا كخردلة في يد أحدكم، وهذا له حكم المرفوع، وهذا من معاني قول الله تبارك وتعالى وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. كل هذه السماوات يطويها الله تبارك وتعالى ويأخذها بيمينه جل وعلا سبحانه وتعالى عما يشركون، سبحانه تنزيها له سبحانه وتعالى عما يشركون. فطويها بيمينه أنها أحقر، يعني هي صغيرة حقيرة بالنسبة إلى الله تبارك وتعالى العلي العظيم سبحانه وتعالى العلي الكبير. الله أكبر من كل مخلوقاته سبحانه وتعالى، وهو العلي فوقها سبحانه وتعالى، فهو القاهر فوق عباده. فالله جل وعلا وأن الله هو العلي الكبير،
ثم قال تبارك وتعالى: ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. هذه آية أخرى من آيات الله تبارك وتعالى يذكر الله تبارك وتعالى بها عباده. ألم ترى قد علمت أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. الفلك السفن، وهذه اللفظة تطلق على الجمع والمفرد، فالسفينة الواحدة يقال فلك والسفن فلك. ألم ترى أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. بنعمة الله لأنه هو الذي خلق البحر، وهو الذي سخره على هذا النحو، وهو الذي جعل هذا القانون، قانون الطفو هذا، إن هذه الأجسام المسطحة لها نظام معين تطفو على سطح الماء، جعل طفوها على هذا النحو ليمكن للإنسان أن يعني يركب في هذه السفن ويتحرك بها يمنة ويسرة شمالا وجنوبا تحمله. فهذا تسخير يعني هذا البحر على هذا النحو، وتيسيره إنما هو لله بالله سبحانه وتعالى وبأمره. ألم ترى أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. هذا من إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله على العباد. قال جل وعلا: ليريكم من آياته. ليريكم من آياته. البحر آية من آيات الله تبارك وتعالى، ووضع السفن عليها التي تحمل هذه الأحمال العظيمة، وبعضها يكون كالطود وكالجبل العظيم يحمل كل هذه، ثم تجري في يسر وسهولة على صفحة الماء هنا وهناك. هذا كله من آيات الله تبارك وتعالى وقدرته وعظيم شأنه سبحانه وتعالى أن سخر لنا هذا التسخير. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إن في ذلك لآيات، علامات ودلالات واضحات أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا، والذي أودع فيه أسراره، والذي جعل فيه نظمه وقوانينه على هذا النحو، والذي جعل فيه هذا التيسير وهذه الرحمة للبشر. لكل صبار شكور. الصبار اللي هو يعني كثير الصبر، والشكور كثير الشكر. الصبر اللي هو حبس النفس على المكروه. وفي الانتقال في البحر والحمل هذا لا شك أنه يعني يتعرض الإنسان في هذا إلى أنواع من الابتلاءات، وكذلك إلى تيسير الله تبارك وتعالى ورحمته. من الابتلاءات مثلا في البحر هو وقت هيجانه، فإن البحر تأتيه أوقات يكون هادئ ساكن، ويكون الانتقال فيه بسورة عليه، وأحيانا يغتلب ويصبح يعني هائجا مغتنما، فتضطرب أمواجه ويعلو يعني هذا الموج ويضرب بعضه بعض، ويصبح الإنسان فيه يعني في حالة الضرورة والاضطرار، وقد يتعرض لتحطيم سفينته وكسرها. فالبحر بحالتي هذه. كذلك البحر إما أن تكون هناك في وقت ما كان الإنسان يدفع يعني سفنه بالشراع، يحتاج إلى الهواء الذي يدفع هذه السفينة، قد تأتي الريح مواتية وفي الجهة التي يريدها الإنسان، فيكون انطلاق بسهولة ويسر، وهذا يحتاج إلى شكر المنعم سبحانه وتعالى الذي يعني ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله. يزجيها يحركها ويدفعها سبحانه وتعالى بالرياح، وأحيانا تضطرب تسكن الريح وهناك لا طاقة، فلا يصبح هناك كان في ذلك الوقت الذي لم يخترع الإنسان الآلة لا وسيلة عنده ليدفع سفينته، فيضطر إلى أن يصبر. بعض الأحيان الأوقات تسكن الريح شهر شهرين، لها موسم معين تسكن فيه، ثم تتحول بعد ذلك، فيضطر الناس إلى أن ينتظروا حتى يعني تأتي الرياح من جديد. فمجيء الريح وسكونها يحتاج
عند أن تكون الأمر موات والريح مواتية إلى شكر، وعندما تسكن إلى صبر. وكذلك قد تأتي الريح مواتية ورخاء، وقد تأتي الريح قاصف وعاصفة فتكون مصيبة. فعند هذا وهذا يحتاج العبد إلى أن يكون صبارا شكورا. فهذه نعم، ولكن قد يتخللها أحيانا أنواع من الابتلاءات. فأخبر سبحانه وتعالى أنه فعل ذلك ليصل الإنسان ويعرف الإنسان، يصل الإنسان إلى حالتي الصبر والشكر. الصبر والشكر، لأن ابتلاء الله تبارك وتعالى للعباد في هذه الدنيا بالخير والشر، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إن في ذلك لآيات، في تسخير البحر على هذا النحو للعباد آيات، علامات ودلالات واضحات لكل صبار على الابتلاءات والفتن، وشكور لنعم الله تبارك وتعالى. والعبد المؤمن ينبغي أن يكون على هذا النحو، يحقق مقام الصبر ويحقق مقام الشكر. مقام الصبر في وقت الشدة، ومقام الشكر في وقت الرخاء والنعم. ثم قال جل وعلا: وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. وإذا غشيهم موج كالظلل، هذا في حال اغتلام البحر، وغشيهم غطاه. موج كالظلل، كالظلة كالغطاء، يعلو الموج حتى يصبح بعد ذلك عندما تسقط الموجة الكثيرة تسقط الماء، تصبح كأنها غاشية وغطاء يغطي السفينة بأكملها. وهذا شر أنواع الأمواج، أشرها الذي يعلو ثم بعد ذلك يصب الماء في أعلى الموجة إلى بعدها، فأحيانا تكون السفينة تحت الموجة وتغطيها الموجة. وإذا غشيه موج كالظلل، هذا أشر أنواع الأمواج وأقواها، دعوا الله مخلصين له الدين. عند ذلك كان المشركون يخلصون دينهم لله تبارك وتعالى ولا يدعون إلا هو، وينسون ما كانوا يشركون به ربهم تبارك وتعالى على البحر. دعوا الله مخلصين له الدين، أي يدعونه ولا يدعون أحدا، ويجعلون كل همهم وكل دعاهم إلى الله تبارك وتعالى، وينسون ما يشركونه. الله تبارك وتعالى من صفاته سبحانه وتعالى أنه يجيب المضطر إذا دعاه، كما قال جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. فلما نجاهم إلى البر استجاب الله تبارك وتعالى دعاءهم، وصرف عنهم هذا الموج العظيم، ونجاهم من هذه اللجة المدمرة. فلما نجاهم إلى البر وصلوا إلى اليابسة والبر واطمأنوا أنهم نجوا. الله يقول: فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. فمنهم هؤلاء الناس مقتصد أنه المقتصد هو المعتدل، أنه يقوم بأمر الله تبارك وتعالى، يشكر الله تبارك وتعالى على هذا الأمر ويحمده ويثني عليه، ويبقى على دعائه لله تبارك وتعالى، ويتذكر نعمة الله جل وعلا التي الذي أنقذهم من المحنة التي كانوا فيها. ثم أخبر سبحانه وتعالى قال: وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. هناك ناس آخرون من أهل الشرك وأهل المكر والخبث، فإنه ما يكاد يصل إلى البر حتى ينسى ربه تبارك وتعالى. والختار هو كثير المكر والكيد، فهو كفور بالله، كفور جاحد للنعم، فهذا جاحد للنعم ختار. فكأن فعله تذلله في وقت المحنة لله تبارك وتعالى يتذلل وهو لا يريد أن يستقيم على أمر الله تبارك وتعالى ولا يدعوه إلا في وقت الشدة فقط، وإذا ذهب فإذا به ورجع إلى البر ونجاه الله تبارك وتعالى، إذا به ينسى هذا الأمر، وكأنه من باب أنه يظن أنه قد خدع الله تبارك وتعالى وقد دعاه في وقت الشدة لينجيه، ثم لما أنجاه كأنه
فاز بالأمر وأنه كذب على الله تبارك وتعالى أو انطلت حيلته على الله تبارك وتعالى. والحال لا شك أن هذا قد يعني ضر نفسه، ولكنه يظن هذا، يظن أنه قد خدع الرب تبارك وتعالى، والله لا يخدع. نقف هنا وسنعود إن شاء الله لهذه الآية في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.